السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله باش نبدو مجموعة من الفيديوهات اللي يفسروا بالكدا الأشغال التطبيقية، تحضيرا للامتحان الأشغال التطبيقية متاع البكالوريا سنة 2019-2020. اليوم إن شاء الله باش نبدو بفيديو تفسر كيفاش نعملوا 4 تطبيقات اللي هما التيبي متاع كومباراتور دوبل سوي انفرسور، كومباراتور دوبل سوي نو انفرسور، والامبليفيكاتور في الريجيم لينيير باش نخدمو ان شاء الله الانتجراتور والديريفاتور. احنا ان شاء الله باش نبدو تو بالفيديو هذه تفسر كيفاش نعملو الامبليفيكاتور في الريجيم نون لينيير، يعني كومباراتور دوبل سوي، وما نش نخدمو كومباراتور سامبل سوي، باش نخدمو فقط الكومباراتور دوبل سوي انفرسور وكومباراتور دوبل سوي نو انفرسور. تو في الفيديو هذه مش فسر ان شاء الله كومباراتور دوبل سوي نو انفرسور. دونك حلو ليزيس، نمشي فايل نيو، والا احنا تو ديجا حليت ليزيس في نيو فايل. نمشي هنا المود كومبوننت ولا المود سيلكشن مود، نمشي لهنا نحل بيبليوتيك نكتب اسم الامبليفيكاتور اللي هو 741. تحقق مليح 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 اللي الشيمال الموجود عندي هو متاع الامبليفيكاتور ديزيري، سينون نولي نلوج على اسمه لهنا، خاطر هو يقترح عليا برشا اسماء فيهم 741 اللي كتبته انا هنا موجود. هذا هو بالضبط الحاجتي بيه، وهذايا محطوط اون سيربريونس، يعني الكومبوزون هذا هو بيدو هذا، وفرد وقت يحط لي حتى الموديل متاع الروتاج، لكن انا تو محشيش بالروتاج، حاجتي فقط بالموديل مش عم بيه الكارتا على ليزيس. ننزل مرتين نشوفوا للاسم هذايا تكتب لهنا في الزون دو ترافاي متاعي. نهبط زادا ريزيستور اللي سو لو نون ار او اس ريز، كيف نتحقق هذا هو الحاجتي بيه. نرجع له لهنا، دونك نلقى اون سوربريونس واحد برك ننزل عليه دو فوا يمشي هنا. دونك كهو بالنسبه لتوا كملت البليوتيك، نسكر البليوتيك ونتعدى الزون دو ترافاي. زون دو ترافاي نحط فيها الامبليفيكاتور متاعي، نجم نكبر شويه باش نخسر بشكل باهي، ولا نحط ريزيستور ار 1 في بلاصتو، نحط ريزيستور ار 2 في بلاصتو، نجم حتى نبدل الاسماء هذوما ولي فالور. شو وريكم كيفاش. نضغط على ريزيستور دو فوا، لان يطلع لي اسمه تحب تبدل بدل، يطلع لي الفالور نتاعو مش نحط 2 كيلو. كيما تنجم بعد ما تكمل تنجم تخبي الاسم والفالور اذا كان مش تستعملهم في حاجه اخرى ما تحبش يظهر فيها الاسم والفالور. اوكي، بالنسبه للمره دي مش نخلي الاسم والفالور ظاهرين، وبالنسبه لهدايا تو نخبي فقط الاسم نتاعو بعد الرجع. دونك هنا باش نبدلو 1 كيلو، وش نحط هذا فقط هيدن معناها كاشي، ولا ما عادش ظاهر الاسم. توهط مش الرجع، فقط حبيت نوريكم تو رجعته ولا عندي الاسماء ظاهرين. نعمل كابلاج لهنا ولا لهنا، هذا في السورتي لهنا ولا، ولهنا نحضر هذايا باش نحط فيه تونسيون دونتري. دونك نحضر زاد بلاص لي تونسيون d'alimentation, polarisation positive ou négative. N'oubliez pas la polarisation positive sur la broche numéro 7 et celle négative sur la broche numéro 4 toujours. توا نمشي نجيب لي سورس دو تونسيون. عندي سورس دو تونسيون دايركت كورنت هنا، تونسيون كونتيني، نحط على البروش نيميرو 7 ونحط على البروش نيميرو 4. بعد ما نحط نضغط مرتين على البروش نيميرو 7، ونعرف اللي هنا باش نكتبو لا بولاريزاسيون بوزيتيف، وزيد نجم نتحقق اللي هنا كاتب لي هو في بلس. دونك هنا نكتب بلس 12 ولا نكتب فقط 12 فولت، 12 فقط، مش ما نكتبش في 12 فقط. وهنا نكتب موان 12 دونك نكتب موان 12. سي بون كملت. توا نجيب سين تونسيون دونتري سينوزويدال، نحط تونسيون سين لهنا يقول لي حط لامبليتود قداش، حط له لامبليتود 8.
لهنا يقول لي شوف قديش الفريكونس، نحط 1000 والا نجم نكتب 1 ك 1 كيلو 1 كيلو هرتز بيان سور. لهنا توا نجيب الجراوند، نمشي نجيب جراوند، نحط في البورن انفرسوز نحط لاماس. هكا نكون كملت الكابلاج متاعي. يكفي كوني نجيب توا اوسيلوسكوب ونتفرج في لي دو تونسيون دونتري سيل دو لا سورتي. عندي اوسيلوسكوب فيه 4 كانال A B C D. انا باش نختار فقط الكانال A بور افيشي لونتري، يعني هزه ديريكت لونتري، ما نحطوهاش من بعد الريزيستور، دونك نحطوها قبل الريزيستور. والكانال B مش نحط فيه لا سورتي، نحطوه لهنا في البروش نيميرو 6. مبدئيا نوبلي با اللي احنا مش نتفرجوا في الكانال A على اللونتري، والكانال B مش نتفرجوا على السورتي. نمشي نعمل بلاي ونشوف كيفاش. هني يظهروا لي لي 4 تونسيون، التونسيون A البي والسي والدي. بيان سور السي والدي ما استعملتهمش دونك نول، ونجم حتى نحاهم كومبليتمون. نمشي لهنا للسي نعمل اوف، ونمشي للدي نعمل اوف. تقعد الكانال A والبي كل واحدة محطوطة في بلاصة، ماذا بي نحطهم فوق بعضهم باش نقرب أكثر ما يمكن للكور. نمشي لهنا ننزل دو كليك نرجع الزيرو، وهنا دو كليك نحطهم الزوز في الزيرو يعني على لاكس تبسيس. وهنا نحاول نكبر شوية في الفريكونس باش نكتفي دو اون ولا دو بريود فقط باش نجم نقارن اللي نشوف فيه توا باللي قريته في الكور. نمشي للمود اوتو، نحي المود اوتوماتيك، دونك خلي الكور متاعي ثابتة باش نتأكد مليح من لي فالور متاعي. ظاهر اللي لهنا لي فالور كان ناخدو لي فالور ممكن ما يكونوش بريسيز مكسكوز، دونك ناخذ نكبر شوية في لي فالور المصورين قدامي. نختار هنا دو سلون لو شوا، اللي ينجم يخدم بالان ينجم يخدم بالان. انا نختار باش نخدم بالدو توا في الحالة هذه. في حالة اخرى نجم حتى نكبر اكثر. توا ناخذ كورسور ونقيس. لهنا اول حاجة قبل ما نقيس بالكورسور نحاولوا نذكروا بالكدا ونشوفوا هل اللي هذا اللي تو الكربوات اللي لقيناهم معقولين ولا مش معقولين. احنا شو اللي قرينا بالضبط في الامبليفيكاتور في الريجيم نون لينيير كومباراتور دو بوسوي نون انفرسور. قرينا لي lorsque la tension d'entrée croissante، lorsque la tension d'entrée croissante، voilà la tension d'entrée croissante، لازم تكون la tension de sortie aussi croissante. et voilà la tension de sortie كانت moins ولت plus donc croissante. اي وقتاش يصير الباساج؟ لازم الباساج يصير في سوي بوزيتيف. دونك لهنا نمشي ونشوف اللي بالضبط الباساج من الموا للبلوس صار في سوي بوزيتيف بالضبط كما الكون. ولورسكو لا تونسيون دونتري ديكروسونت حتى تونسيون سورتيز ما زادت تكون ديكروسونت، فوالا كانت بلوس ولت موان ديكروسونت. وقتاش يصير الباساج في فالور نيجاتيف؟ فوالا صار الباساج في فالور نيجاتيف. هاو زيرو، هاو زيرو، هاو نحط كرسور هنا وهاو زيرو نصور. فوالا يعني تحت لاكس تبسيس هدايا كله نيجاتيف، فوق لاكس تبسيس يكون بوزيتيف. ولا تو احنا متأكدين اللي احنا عنا دي كورب بالضبط يطابقوا اللي تيوريك. فقط نمشوا نعملوا شوية قياسات. نمشي للسوي هذه نحب نشوفها بالضبط قديش جي. ولا نجم نقراها بالاصفر، عاوني نجم نقراها بالاصفر قديش 6,18 فولت. وسيل لا ايجال كوا؟ سيل لا ولا قال كوا موان 6,52 فولت. زعما يتطابق مع اللي قريناه في كور ولا ما يتطابقش؟ احنا شنو نذكروا اللي بور ان كومباراتور دوبل سوي نون انفرسور لا تونسيون سوي de passage du bas vers haut égale moins celle de passage de haut vers bas. يعني la tension seuil moins égale
moins la tension seuil plus عكس بعض. ايه وقديش البلوس مثلا كوات égal R1 sur R2 fois la polarisation positive VCC. قديش عندي R1 لهنا؟ R1 عندي 1 كيلو. قديش R2 2 كيلو. قديش tension de polarisation VCC 12 volts. Donc la tension seuil quat égale 1 sur 2 fois 12. 1 demi fois 12 ça fait combien? Ça fait 6. Et voilà, on a bien trouvé 6 volts moins 6 volts. ما تنسيش هنا ما جينيش 6 فولت بالضبط. علاش؟ خاطرنا هنا نخدم في كا ريال، واللي شفناه في كور سي ليديال. Et c'est clair? Bien, on passe maintenant. نحاولوا هذه l'allure شفناها تو l'allure instantanée de la tension d'entrée et celle de sortie. Maintenant on va voir la caractéristique de transfert اللي هي la tension de sortie quat égale par rapport à celle de l'entrée. Comment نشوف l'allure de la tension de sortie par rapport à la tension d'entrée. اعمل اللي هنا توا يلزمنا l'axe d'ordonnée نحطو فيها la tension de sortie et l'axe d'abscisse نحطو فيه tension d'entrée. l'axe d'abscisse او l'axe d'ordonnée ها هو نحط عليه السورتي اللي هي بالازرق هاي البي، ولاكس دابسيس نحط عليه الأ اللي هي بالاصفر هي الأ. نفسخ لي كرسور القدم ونعاود نشوف هذايا. فوالا هذا لي سيريزيس اللي قريناه في الكور. لهنا قلنا له هاو نحاول نحط الروبير متاعي. فوالا قلنا لورسكو في او كرواسونت في اس تكون موان ومن بعد تتحول تولي بلوس، والسوي متاع الباساج قديش؟ 6 فولت. 6 فولت. هاي نحاول نقرب، نحاول نحي كرسور القديم باش نجم نقرب فالور قديش النقطة هذه فيها. اي فوالا يقال 6 فولت. اي سيلا كوات يقال سيت فالور موان 6 فولت. وقديش الفي سي سي هنا؟ موان بريسك موان 11 وهنا بريسك 11. ما تنسيش اللي احنا رانا في الكا ريال، دونك مش نلقو 12 اي موان 12، نلقو اقل شوية من 12 والموان 12. هكا كملنا ليكسبليكاسيون تاع كومباراتور ا دوبل سوي نون انفرسور. شفنا l'allure نتاع tension d'entrée و sortie l'allure instantanée، وشفنا الكارactéristique transfert اللي هي la tension de sortie en fonction de celle de l'entrée. Je vous remercie. ان شاء الله نهبط لكم فيديو واحد اخرى فيها comparateur à double seuil inverseur، l'intégrateur، dérivateur. السلام عليكم.